الانفتاح المغربي على شركات الدفاع التركية يدعم الصناعات العسكرية المحلية ويدق ناقوس الخطر في أوروبا. مرحبا أعزائي المشاهدين من المحيط إلى الخليج في برنامجكم عرب شو. زار إرهان أولجان مدير منطقة الشرق الأوسط وشمال إفريقيا في شركة الدفاع التركية أسلسان التي تعد من بين أفضل شركات التصنيع الحربي على مستوى العالم المغرب بهدف مناقشة فرص التعاون مع المملكة حسب ما أفاد به بيان صادر عن سفارة أنقرة في الرباط. وتأتي هذه الزيارة بعد اقتناء المغرب عدة أسلحة استراتيجية من تركيا مثل الطائرات المسيرة برقدار 2B2، ما ساهم في ارتفاع تصنيف الجيش المغربي ليرتقي إلى المرتبة 59 من إجمالي 145 دولة حسب تصنيف Global Firepower لعام 2025. وهذا الصعود المتسارع للجيش الملكي في خاصرة أوروبا ذكر القادة الأوروبيين ببداية الجيش التركي قبل ربع قرن، والذي أصبح أقوى قوة عسكرية في الجنوب الشرقي لأوروبا. والتقاء الجيش التركي والجيش المغربي على أعتاب أوروبا يمثل كابوسا تاريخيا للقارة العجوز وحاليا. وبناء عليه، ما هي فرص التعاون بين شركة أسلسان التركية والمغرب في المجال العسكري؟ ولماذا تخشى أوروبا من التقارب بين الجيش المغربي والجيش التركي؟ وأين وصل المغرب في توطين الصناعات الدفاعية؟ كل هذا وأكثر سوف أشرحه لكم بعد هذا الفاصل. أنا حمدي القروي، برنامجكم عرب شو. أود أن ألفت انتباهكم أعزائي المتابعين إلى الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس لتصلكم حلقاتنا أولا بأول. ونعود لموضوع حلقتنا، حيث تتمتع الشركة التركية أسلسان بسجل حافل في تصنيع مجموعة من الأنظمة والأسلحة المتقدمة، بما في ذلك أنظمة الدفاع الصاروخي والأنظمة الكهروضوئية الأرضية وأنظمة الاتصالات والحروب الإلكترونية. كما تمتلك أسلسان خبرة واسعة في مجال التصنيع الدفاعي الجوي، حيث تصنع مجموعة من الأنظمة مثل نظام كوركوت المدفعي ذاتي الحركة ونظام صواريخ الدفاع الجوي هيسار متوسط ومنخفض الارتفاع وغيرها من الأنظمة. وأكد خبراء استراتيجيون في هذا السياق أن انفتاح المغرب على تركيا وتعزيز تعاونه معها واستفادته من خبرات شركتها الدفاعية يخدم الأوراش الاستراتيجية التي أطلقتها المملكة المغربية مؤخرا، والمتمثلة في تطوير صناعة عسكرية ذاتية وبناء قاعدة صناعية عسكرية محلية لتحقيق الاستقلالية الدفاعية وتقليل الاعتماد على موردي السلاح الخارجيين. تجدر الإشارة إلى أن أنقرة توفر للرباط فرصا مهمة للحصول على حلول دفاعية متطورة تلبي احتياجات مؤسساتها العسكرية. كما أن زيارة وفود وممثلي شركات الدفاع التركية إلى المغرب والتباحث مع المسؤولين المغاربة يخدم الأهداف الاستراتيجية التي وضعتها الدولة المغربية والعقيدة الدفاعية الوطنية المتمثلة في توطين الصناعة العسكرية وتحقيق الاستقلالية الدفاعية، خاصة وأن تحقيق هذا الهدف يتطلب بالضرورة توطيد العلاقات والتعاون وتبادل الخبرات مع مجموعة من الدول والشركات الدفاعية في العالم، ومن ضمنها الشركات التركية التي تعد المملكة المغربية من أبرز زبائنها في منطقة شمال إفريقيا. وقد تكون هذه الشركات مهتمة هي الأخرى بالاستثمار في المغرب من خلال تشييد وحدات إنتاجية داخل المملكة. وركزوا معي في هذه النقطة التي سأشرحها فيما بعد. تجدر الإشارة أن تركيا استطاعت أن تضع نفسها ضمن نادي المصنعين العسكريين العالميين
في ظرف عقود فقط، وهو ما يمكن أن يشكل مدخلا للمغرب للاستفادة من التجربة والخبرات التركية، سواء من حيث التزود ببعض أنواع الأسلحة أو من حيث إقامة شركات مع هذه الدولة تضمن نقل التكنولوجيا وتبادل الخبرات في هذا المجال. وقد يتفاجأ بعضكم، فتركيا تمكنت من تصنيع أولى مقاتلاتها من الجيل الخامس، وهو ما يضعها ضمن أكبر 10 مصنعي للطائرات المقاتلة الشبحية في العالم، إضافة إلى سمعتها التي اكتسبتها في مجال المسيرات، ما يجعلها ملكة من ملوك الجو. وقد نتفاجأ أكثر حينما نعلم أن حجم الصناعات البحرية الدفاعية التركية تجاوز في سنة 2024 كل حجم الصناعات الدفاعية البحرية في قارة أوروبا، وهذا أصبح مصدر قلق أوروبي ضخم. وسوف أشرح لكم فيما بعد أهم القطع الحربية البحرية التركية التي تصنعها تركيا الآن، وكيف تمكنت من إزاحة قارة أوروبا بأسرها في هذه الصناعة. وأوروبا نفسها لا تتحمل وجود دولة صاعدة على حدودها مثل تركيا، فما بالكم بصعود الجيش المغربي في الجهة المقابلة لأوروبا، ما سيضع كل أوروبا المنهكة أصلا بمواجهة روسيا في فم الكماشة المغربية التركية. أكيد هذا لن يحدث اليوم، ولكن الأوروبيون دائما ينظرون للتاريخ وكيف كان المغاربة والعثمانيون يحتلونهم، وهم لم ينسوا ما فعلوه بهم في تلك الفترة. لذلك أي صعود لأي قوة إقليمية منافسة لهم يشكل مصدر قلق لهم، خاصة وأن الأسلحة التركية أظهرت فاعليتها في العديد من مسارح العمليات، كالحرب الأوكرانية الروسية والحرب بين أرمينيا وأذربيجان، وكذلك في ردع الجماعات الإرهابية في شمال مالي التي يستخدم جيشها عتادا حربيا تركيا. ولا ننسى الدعم التركي للمقاومة المسلحة السورية التي أطاحت ببشار الأسد وجعل سوريا منطقة نفوذ تركيا. كما لا يمكن إنكار أن تركيا استفادت كثيرا من الخبرات الإسرائيلية في مجال الصناعات الدفاعية ومن الوجود الأمريكي في تركيا من خلال قاعدة إنجرليك التي تعد من أكبر القواعد الأمريكية وتضم مخازن أسلحة ضخمة ووحدات تصنيعية أيضا. وهذا ما فهمه المغرب، وأطلق بالفعل مصنعين محليين لتصنيع الطائرات المسيرة من نوع كاميكازي الإسرائيلية في المملكة، وهو يعمل الآن على توطين هذه الصناعات بمختلف أشكالها بالتعاون مع عدة دول. كما أن انفتاح المغرب على التجربة التركية يفيد المملكة كثيرا في تسريع الأوراش الاستراتيجية المرتبطة بالتصنيع الدفاعي، حيث أن المغرب في الوقت الحالي حقق اكتفاء ذاتيا على مستوى تصنيع العديد من الذخائر والمقذوفات وقطع الغيار. وتأتي زيارة مدير منطقة الشرق الأوسط وشمال إفريقيا في شركة الدفاع التركية أسلسان إلى المغرب لبحث فرص بناء مصانع سلاحها في المغرب، خاصة وأن هذه الشركة التركية تعتبر أحد ركائز التصنيع الحربي ليس فقط في تركيا بل في العالم. كما تعتبر أسلسان واحدة من أهم المتعاقدين مع القوات المسلحة المغربية والتركية، وقد صنفتها مجلة ديفانس نيوز في المرتبة 48 من بين أكبر شركات الدفاع في العالم بأسره في مختلف التخصصات من حيث حجم الإيرادات. تخيلوا أن العالم يحتوي على آلاف الشركات للتصنيع العسكري والدفاعي، وهذه الشركة تمكنت من أن تكون من بين أكبر 50 شركة في العالم. أكيد هذا مصدر فخر للأتراك، ونرجو أن نرى في عالمنا العربي نماذج مشرفة مثل هذه الشركة التركية التي تأسست من قبل الجيش التركي، والآن تعتبر مؤسسة القوات المسلحة التركية المالك الرئيسي لها، أي أنها تابعة للدولة. ولدى أسلسان شركات تابعة لها في أذربيجان، كازاخستان، المملكة العربية السعودية والإمارات العربية المتحدة. وأعلنت الشركة في أكتوبر 2015 عن خططها لتوسيع أعمالها في جنوب إفريقيا من خلال السعي لتكوين شركات لتأسيس شركات خاصة بها تنبثق عن فرعها المحلي أسلسان جنوب إفريقيا.
ونرجو أن يتم فتح فرع لهذه الشركة التركية قريبا في المملكة المغربية. ولعلمكم تم تأسيس شركة أسلسان باكو في أذربيجان في 11 فبراير 1998 من قبل أسلسان في أذربيجان، وتنتج الشركة حاليا أجهزة راديو يدوية للاستخدام المدني والعسكري في هذه الدولة، وتم تمويل رأس مال الشركة بالكامل من قبل الشركة التركية، وتعمل الشركة كذلك في مجالات البيع والصيانة والإصلاح والإنتاج، وتم تحديد رأس مال تأسيسها $500,000 أمريكي حينها، مما يجعلها أول شركة تؤسسها أسلسان خارج تركيا. ولعلمكم تعتبر شركة أسلسان التركية العمود الفقري في تطوير أنظمة الدفاع الجوي التركية الحديثة، والتي تلعب الشركة فيها دورا محوريا في تصميم وإنتاج مجموعة واسعة من الأنظمة الدفاعية المتقدمة التي تخدم احتياجات القوات المسلحة التركية. ومن بين هذه الأنظمة سباير 1-2 نظام متقدم للدفاع الجوي بعيد المدى يعتمد على تقنيات استشعار دقيقة وصواريخ موجهة، وكوركوت نظام دفاع جوي متخصص للتعامل مع التهديدات الجوية المنخفضة مثل الطائرات المسيرة والصواريخ الجوالة، وهيسار A100 وهيسار A150 وهي أنظمة دفاع جوي قصيرة المدى مصممة لاعتراض التهديدات الجوية بسرعة وكفاءة. كذلك جورزيد 150 وهو نظام حديث يستخدم كجزء من منظومة دفاع متكاملة. وتركز هذه الشركة التركية على التكنولوجيا المتطورة، مما جعلها حجر الزاوية في تحقيق الاكتفاء الذاتي لتركيا في قطاع الدفاع الجوي. وللأمانة تركيا منذ بداية 2025 بدأت أنشطة البناء بشكل رسمي ل3 مشاريع بحرية تركية، وهم حاملة الطائرات الوطنية ميغوم، ومدمرة الدفاع الجوي EF-2000، والغواصة الوطنية ميلدان. صحيح أن تركيا صنعت العديد من المدمرات والغواصات وصنعت حتى حاملات مروحيات، ولكن هذه المرة التكنولوجيا المستعملة في هذه القطاع الحربية البحرية هي آخر ما تم التوصل له في عالم التكنولوجيا العسكرية البحرية، أي أنها متقدمة. وأفادت وزارة الدفاع التركية بأنه تم بناء 31 سفينة في أحواض بناء السفن المحلية. وصرح العميد زكي أكورك مستشار الإعلام والعلاقات العامة في الوزارة بأن بناء غواصة ميلدان بدأ باللحام الأول في حوض بناء السفن البحري في جولجوك، بينما تم قص الفولاذ الأول للمدمرة EF-2000 وحاملة الطائرات الوطنية في حوض بناء السفن البحري في اسطنبول. وإذا أردتم أن أصنع حلقة خاصة عن هذه القطاع الحربية البحرية التركية والتي قد تكون محط أنظار المملكة المغربية في السنوات القادمة ويمكن حتى أن تكون شريكا فيها، اكتبوا لي في التعليقات وأنا سوف أستجيب لكم. علاوة على ذلك تعزز التعاون الاستراتيجي بين تركيا وباكستان في قطاع الدفاع مع إعلان تأسيس مصنع مشترك لإنتاج طائرات كان الشبحية، حيث أن إطلاق هذا المصنع المشترك له تأثير استراتيجي على كلا البلدين. وأنا شخصيا كنت أتمنى أن يتم إمضاء هذا الاتفاق بين المغرب وتركيا، فمن ناحية ستتمكن تركيا من زيادة إنتاج الطائرة المقاتلة بتكلفة منخفضة، وهي ميزة كبيرة لسياساتها الدفاعية والتصديرية. ومن ناحية أخرى ستتمكن المملكة المغربية من الوصول إلى تكنولوجيا متقدمة، مما يعزز بشكل كبير قدراتها الجوية بينما يحفز صناعاتها الدفاعية محليا. ولكن نتمنى التوفيق لباكستان وتركيا في هذا المشروع الاستراتيجي الذي يهدف إلى تسهيل نقل التكنولوجيا الحيوية، مما يمكن باكستان من تطوير مهاراتها في تصميم وإنتاج الطائرات المقاتلة المتقدمة وتقليل اعتمادها على الموردين الأجانب. بالإضافة إلى إنتاج طائرات قان المقاتلة، يقال أن المناقشات قد جرت بشأن الإنتاج المشترك لمعدات عسكرية أخرى، خاصة الطائرات الهجومية الاستطلاعية غير المأهولة. وكما سبق وقلنا فإن كان
هي طائرة مقاتلة من الجيل الخامس تم تطويرها بواسطة صناعة الفضاء التركية توساش، وهي مصممة لتحل محل طائرات F-16 القديمة في سلاح الجو التركي. وتتميز طائرة كان بتكنولوجيا جديدة تمكنها من التنافس مع أفضل الطائرات المقاتلة من الجيل الخامس في العالم، مثل طائرة لوكيد مارتن F-35A وشينغ يانغ J-35A وسوخوي 57. لهذا قلت لو استغل المغرب فرصة حاجة تركيا لشركاء موثوقين في تصنيع هذه المقاتلة، أكيد سيكون في مكانة تصنيعية أرفع من الآن، رغم أن المغرب احتل المرتبة 59 في مؤشر القوة النارية العالمي GFE لعام 2025، متقدما بمركزين عن ترتيبه السابق في عام 2023، مما يعكس قدراته العسكرية بين 145 دولة تم تقييمها. ويقيم مؤشر القوة النارية العالمي الدول بناء على أكثر من 60 عاملا تشمل القدرات البرية والجوية والبحرية، بالإضافة إلى الموارد المالية واللوجستيات والبنية التحتية الدفاعية. وتحتل الولايات المتحدة المرتبة الأولى عالميا تليها روسيا والصين. ولا ننسى أن ارتفاع ميزانية الدفاع في المغرب إلى 133 مليار درهم لعام 2025 مقارنة ب 124 مليار درهم في السنة الماضية، وهذا ساهم في تقدم الجيش المغربي في تصنيفه السنوي، حيث يهدف هذا التخصيص المالي إلى دعم اقتناء المعدات وتطوير الصناعة الدفاعية وتحسين رواتب الأفراد العسكريين. وهذا الصعود في القوة العسكرية المغربية والتركية على أطراف أوروبا يمكن أن يكون في المستقبل صداعا حقيقيا للقارة العجوز. ولكن ما يهدئ من روع الغربيين أنهم يعلمون أن الجيش التركي والمغربي لا يملكون أسلحة استراتيجية مثل القنابل النووية أو الذرية أو أي سلاح يمكن أن يقلب موازين الحرب في ثانية واحدة، لأن المغرب وتركيا ممنوع عليهم امتلاك أسلحة الدمار الشامل عكس الغربيين. والقواعد العسكرية الأمريكية نفسها تحيط بالدولتين، بل إنه يوجد قواعد عسكرية أمريكية في وسط تركيا نفسها، ما يجعلها منتهكة السيادة ولو بشكل جزئي. كما أن الحلول التقنية التركية من الطائرات المسيرة إلى أنظمة الحرب الإلكترونية توفر أدوات مبتكرة تلبي الاحتياجات المتزايدة للقوات المسلحة المغربية بشكل مباشر وفعال، خاصة وأن نقل التكنولوجيا العسكرية يمثل ركيزة أساسية في هذه الشراكة، إذ تفتح استفادة المغرب من المعرفة التقنية التركية آفاقا لتطوير قدراته الإنتاجية محليا، مع تدريب كوادر وطنية على تشغيل الأنظمة المتقدمة، مثل ما حدث مع الطائرات المسيرة برقدار التي بدأ المغرب في تسلمها من عام 2021، حيث تم تدريب فرق مغربية على تشغيل الطائرات وصيانتها. كما أن رغبة المغرب في تأسيس صناعة دفاعية محلية تعكس إدراكه لأهمية تعزيز سيادته في مجال الدفاع. وعليه فإن التعاون مع شركات متقدمة مثل أسلسان يمكن أن يساهم في بناء قاعدة صناعية متكاملة تعزز الاقتصاد الوطني وتوفر فرص عمل في قطاعات تقنية متقدمة، مما يرفع مناعته الاقتصادية والعسكرية في مواجهة التحديات. وبالإضافة إلى ذلك فإن التوجه نحو تنويع الشركاء الدفاعيين يعكس إدراك المغرب لأهمية كسر الاعتماد الحصري على حلفائه التقليديين، ذلك أن الانفتاح على قوى صاعدة مثل تركيا يمكن أن يتيح تنويع مصادر التكنولوجيا والأسلحة، مما يعزز مرونة المملكة في اتخاذ قرارات سيادية تتماشى مع مصالحها الوطنية بعيدا عن التبعية، خاصة وأن التقاطع في المصالح الاستراتيجية بين المغرب وتركيا يظهر بوضوح في هذا التعاون، حيث يملك البلدان فرصا لبناء شراكة تتجاوز المجال الدفاعي لتشمل التكنولوجيا الذكية والأمن السيبراني، مما يعزز من استقرارهما وأمنهما. بالتالي إن امتلاك المغرب تكنولوجيا دفاعية متقدمة من تركيا سيعزز من موقعه كقوة إقليمية فاعلة، خاصة في ظل تحديات المنطقة الأمنية مثل الإرهاب وتأمين الملاحة البحرية
وهذا ما يعكس مفهوم الاعتماد المتبادل، حيث يتم تبادل الخبرات والموارد لبناء علاقات استراتيجية طويلة الأمد تخدم استقرار البلدين وتعزز مصالحهما المشتركة. أرجو أن أكون قد وفقت في نقل المعلومة. اشتركوا الآن في القناة وفعلوا زر الجرس حتى يأتيكم كل ما هو جديد، ولا تنسوا متابعة الحلقات التي تم تنزيلها في هذا الأسبوع تباعا. كان معكم حمدي القروي، أراكم في الحلقة القادمة إن شاء الله.